محمد. حبايب قلبي، راح اسوي بسكوت البرتقال والجزر. اكتب اسم اليوتيوب، هاي اول مرة على اليوتيوب. فخليت جزر مبروش وبرتقالة مبروشة وعصير برتقالة واحدة بدون بيض، ونصف كوب زيت، ونصف كوب عصير برتقال وفانيلا، وخليت قاشقتين كاستر، وخليت ملون طعام، وكوبين دقيق بدون بيض سويته baking powder. صراحة طلع روعة يجنن. طبعا الريحة عبت البيت، طلع بالشارع والله. أمانة الله ريحته كلش طيب. إن شاء الله مشاهدة ممتعة حياتي ويعجبكم. bye.